السلام عليكم، مرحبا بكم خاوتنا و les clients تاعنا. كالعادة دائما كاين الجديد. بارطاجيو لنا live الله يجازيكم. نذكركم عنوان المحل: بليده ولاد يعيش، حي الجواجله، في ظهر البوسطه، في ظهر البريد. Bon، طلعوا معنا نوريو لكم واش كاين. السلعة تاع اليوم دخلتنا السلة هذه 3 pièces، les couleurs كامل الله يبارك، les couleurs كامل الله يبارك. Bon، سربيتا la griffe هاي كاينه دخلت، jeté زادت دخلت اليوم. Les couleurs درنا لكم les beiges ودخلنا اليوم قماش، اليوم قماش دخلنا ال blanc وال gris و les beiges تاعو. Bon، بارطاجيو لنا غير live الله يجازيكم. ديرهم كل وحده وحدها، افتح لهم كاع. ها ديري هذايا راه دير. Bon، les panneaux كيف كيفهم دخلوا، les panneaux في ال uni كيف كيفهم دخلوا، les panneaux في ال uni. دخلتنا سله ال coffre دخل شوية جديد اليوم. نسيم ابراهيم ميداك، روح ترقد يا ابراهيم بس غدوه تجي بكري. Bon، هذه يا 3 pièces، خليه يطلعوا شوية، شابه بزاف. 3 pièces شفتو نسيم؟ هاهم هنا غالقين. Bon، عندنا هذه 3 pièces. شوف، bon كاينه الصغيرة كامل، الصغيرة كامل، تجي كبيرة وصغيره. صح. 3 pièces 190,000، 190,000. 3 pièces 190,000. Les couleurs فيهم ال gris، فيهم الكابوتشينو، فيهم ال blanc cassé. Bon، ال bois de rose شابة تاع رايس. Bon، عندنا هذه ال blanc cassé صح، والكابوتشينو فيها 5 couleurs، 5 couleurs، خمس الالوان. كاين هذه، كاين في ال grenat. صح زيت. صح، هبط ال rideau، هبط ال rideau، هبط ال rideau باش ما. Bon، la griffe سربيتا فيها 4 pièces، فيها 4 pièces، 140,000، 140، 140,000. Les couleurs كامل شابين تاعها، 140. زيد نسيم. ايوه ال rose، les couleurs كامل الله يبارك، les couleurs كامل الله يبارك. افتح لنا حبه يشوفوها. ايوه هذه كيف كيف couleur شابه. افتح افتح. ام امير السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. شابة بزاف هذه. صح زيد. Bon، نروحو لكم للسجادة. المهم هذوما 4 pièces 140، 4 pièces كيما راكم تشوفوا 140. صح افتح افتح، هاي كاين مفتوح، هاك ناسين افتح انا. المهم مدخلونا السجادة، مدخلو بزاف les couleurs، زاد دخل اليوم الجديد ما شاء الله، les couleurs كامل الله يبارك. كاين هذاك الاخ تاع الرودالجي ويحب الزرقاء بزاف، المهم خبيلو شوية. حط حط، افتح افتح. ايوا دخلت هذه، افتح افتح. Les couleurs كامل الله يبارك. السعر 80,000، 80، السعر 80,000. مرحبا بكم، بارطاجيو لنا غير ال live الله يحفظكم، ودائما راهو كاين الجديد، وغدوه ان شاء الله كيف كيف عندنا جديد. مرحبا بكم. Les couleurs الله يبارك. دخلت ال rouge brique كيف كيف، rouge brique، bois de rose. كابوتشينو كيف كيف، دخلوا كامل les couleurs. 80,000، 80,000، سومة ما شاء الله، سومة شابة. افتح ال rose، افتح. دوكا نكفروا لهم ال rose، قال لك ال rose هي تمشي، نكفروا لهم ال rose ماشي مشكل. ربي يعاونك خويا، امين. السلام عليكم خويا، صور لنا couverta، couvre-lit، couette وسرابت ان شاء الله كبار، وقلنا ال prix ان شاء الله بربي ما كاش مشكل. ال marron cappuccino هذه، افتح افتح نسيم، اعطينهم يشوفوا les couleurs، يحبوا يشوفوا الالوان. هام les couleurs، الله يبارك. زيد اعطينا الالوان، اعطينا ال gris، gris cerise كيف كيف شابه، ال gris cerise الله يبارك. الباج هذه مليحة، الباج هذه هي ال vert، ال vert ما شاء الله شابه. زيد هذه cappuccino، ال bleu كاينه bleu واحدة اخرى ثاني، هذيك درناها هذه هي. المهم كاين بزاف les couleurs، les couleurs كامل الله يبارك. كابوتشينو ايوا هذيك درناها نسيم، اللي ما زالت هذيك ما درناها، شفت حالهم، زيد شفت حالهم هذيك. المهم مرحبا بكم، نعاودو نذكروكم بعنوان المحل بليده ولاد يعيش حي الجواجله، تظهر البوسطه. هاي سلعه الله يبارك، والسعر شباب 80,000. مرحبا بكم. bon دخلنا ال coffre هذايا، ال coffre تاع 70,000 او كاين، دخل بقوة. عطينا نسيم، ها افتح لهم غير من هنايا، اثبت غير هكا بلا ما تفتحها. هذايا بسرابه معمر 70,000، 70,000. les couleurs فيه cappuccino وال blanc cassé وال bois de rose وال gris فيه. اعطينا gris، quatre couleurs، quatre couleurs. مرحبا بكم. سلام سلام صح، ايوا les couleurs كامل شابين. السعر 70,000، 70,000. مرحبا بكم. bon زيد اتشو نسيم. drap فيتنام، drap فيتنام كاين، drap فيتنام كاين، même ال couette فيتنام كاينه. couette فيتنام ال une place وال deux places، ال une place وال deux places راهي متوفرة. عطينا تشوف drap فيتنام، drap فيتنام six pièces كاين، كاين او كاين. مرحبا بكم. عطينا tous les couleurs. bon هذا يا six pièces، المهم او كاين، كاين اللي سقساو عليه. tissu فيتنام six pièces، drap ولا housse وربعه مخايط، والالوان كامل متوفرين، les couleurs كامل الله يبارك. كاينه في ال uni، هذا ال uni كيف كيف فيتنام. ال noir عندنا في deux couleurs، عندنا في هذايا deux motifs ال rose. المهم كاين البضاعة، مرحبا بكم. بارطاجيونا غير ال live الله يحفظكم. سربيته راهي كاينه، سربيته عندنا بزاف les modèles، كي تجو خيروا نتوما، كاين البضاعة. مرحبا بكم. صح عطاك rideau cuisine، عطينا rideau كوزينه، عندنا في القصير وفي الطويل، في القصير والطويل. bon عندنا هذايا، هذا القصير 70,000، الطويل 80,000، وفيه les couleurs الالوان كامل. هذايا دخل قماشو ان شاء الله بربي نجيبوه نديرو لهم سومه شابه فيه، دخل اليوم قماشو. المهم هذايا 70,000 والطويل 80,000، طويل 80 والقصير 70,000. les couleurs خير الدين. bon عندنا ال marron، ال rose كيف كيف، ها هو ال rose، سلعة شابة بزاف. مرحبا بكم. عطينا كاين في ال marron، هذا gris زين، marron marron وال beige، كل الالوان. المهم كامل ال grenat، كاين فيه ال grenat صح وال rose، les couleurs كامل متوفرين. مرحبا بكم. Bon زيد واش كاين ثاني؟ Couvre-lit، couvre-lit كاين، couvre-lit couverta، هايتو خير الدين. Couvre-lit couverta عندنا هذايا، عندنا هذا الموديل سقساونا عليه، وعندنا couverta six pièces وين راهي؟ Bon couverta six pièces راهي متوفرة كيف كيف كاينه. هاي تحتها خليه. عندنا في هذه شابه بزاف، شابه بزاف. وعندنا bon، وعندنا هذه six pièces راهي متوفرة فيها trois couleurs، 790، 790 الف. ال gris هذه غالية شويه، هذه تاع الدونتيل دير 15 و50، هذه شوية غاليه. عندنا هذه 790، six pièces، فيها ربعة مخايد و drap وال couvre-lit، couvre-lit بيماك 700، هذا 4 550، 550. غدوة ان شاء الله يزيدوا يدخلون فيه les couleurs. بارك الله فيكم والسلام عليكم.